غير المشكل ديال السعال، كاين اشياء اخرى اقوى من الصفرجل، بحال مثلا زيت الزيتون، يهدئ من نعم زيت الزيتون والثوم والبصل الاحمر، وهذه الاشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها، كنظن وسكينجبير. نعم تكلمنا على البصل تطحن وتضاف اليها هذه الزنجبيل ولا بلاش، ويضاف لها زيت الزيتون كذلك وتشرب. هذه تحد من السعال والكحه، هذه اللي كنسميوها، وبخصوص في فصل البرد، لان الناس هذو اللي كيكحبوا في فصل البرد كيولي عندهم مشكل كبير، لان هذوك هذه الرئه ملي كيوصلها هذيك يعني الهواء بارد كيكون عنده واحد المشكل داخل، لان التمدد ديال الرئه هي هذيك الكحبه منين جايه، هذيك التمدد كيوقع بواحد السرعه، هذوك كيرجعوا كونتراكسيون، وكتوقع هذيك هذا الكحه. هذا هو المشكل مزعجه. هذا السفرجل وخضار اخرى وفواكه اخرى، لان ما يمكنش الانسان يعيش على السفرجل وحده، هو خصو يدخل في النظام الغذائي. السفرجل اذا دخل في النظام النباتي، الى الناس بغاو يغسلوا الجسم ديالهم، خصوص دابا بفصل الصيف مشى وكانوا كالوا اللحوم وكالوا دسيم والعراس والسفر وما الى ذلك، ما كانوش في ديورهم، كان واحد الستريس، يعني واحد الحاله النفسيه شويه تعبه. فالان ممكن الناس يحبسوا دسيم حيواني، لحوم واجبان وهذه، ثم ياخذوا شربة الخضر، خضر مطحونه حتى وتكون كاع طيبه، وياخذوا عصير فواكه مع الماء بحال السفرجل. الان علاش؟ لان كاين غير الرمان والسفرجل دابا، كاين الرمان والسفرجل. الا الناس كثروا من هاد الاثنين، من الرمان والسفرجل، في هذا لمده اسبوع اسبوعين وثلاثه يستافدوا منه. من بعد غادي يدخل البرتقال في شهر اكتوبر ان شاء الله، كيدخل بالمغرب، هو البلد اللي فيه البرتقال دائما، ولكن كيدخل يعني نوع المندرين كيدخل في اكتوبر. من بعد غادي يبداو الناس ياكلوا الليمون والمسائل وعاد الاشياء اللي غادا تسخن، لان غادي يكون فصل البرد. ولكن الان يستافدوا الناس باش يغسلوا الجسم ديالهم من هذا العصير ديال السفرجل يشربوه، كيغسل الجسم. وكي حتى العلاجات كيساعد، يعني الناس اللي كيتلقاو علاجات، بحال الناس اللي كيعملوا شيميوثيرابي، بحال الناس اللي كيعملوا هذه العلاجات الثقيله، ولا حتى الناس اللي عندهم ربو وكياخذوا كورتيكويدات ولا اشياء هكذا. هذا العصير ديال السفرجل هو كيدخل في الديتوكس، كيدخل في الكلينز وكيغسل الجسم جيد. ملي كيتغسل الجسم، هذيك الادويه ولا هذيك العلاجات كتعطي المفعول ديالها يعني اكثر. فكيف يعقل ان بعض الاشخاص كيتابعوا علاجات ثقيله، والاطباء كيشقاو في هذه العلاجات، كيتمحنوا الاطباء في هذه العلاجات، لا في العمليه ولا في الشيموثيرابي فعلا. وان الطبيب مكره في هذه الحالات، هو لا يحب هذه الاشياء، ولكن هذا علاج ما عندوش عليه فين، يعني لازم يمشي. فلا يعقل شخص يعمل شيموثيرابي هذه ويكون مازال ياكل اشياء سامه، هذه لا يعقل منطقيا. على الاقل باش العلاج ديالك يمشي، تطبخ في دارك، تطبخ في الطين وفي النحاس ولا في لينوكس، تطبخ بزيت الزيتون، تاخذ خضر، تاكل خضر طازجه، فواكه طازجه، وتاكل نظام نباتي، يكون عندك نظام نباتي، وتزيد عليه شويه سمك. لما لا؟ لان السمك توا فيه الاوميغا 3 كيقوي توا شويه، كيزيد في العلاج جيد، فيه كالسيوم. على الاقل الناس يحبسوا الاكل ديال الشوارع، ويحبسوا المواد الصناعيه ملي يكون عندهم واحد العلاج ثقيل مثلا هذه. ولذلك كنشوفوا على زائد خص تكون واحد المعنويات والنفسيه عاليه. هذا الاخوان، نعم اكيد الاخوان الاطباء غادي يلاحظوا بعد واحد القضيه، ان الحالات اللي تعالجت مثلا بالشيمي ولا اللي الشيمي وعطات المفعول ديالها، هي حالات كتجي من الباديه، ولا الحالات اللي كتاكل في ديورها، اللي كاين العيالات اللي مثلا النساء اللي كيطبخوا في ديورهم، اللي كيطبخوا طبخ جيد. العلاج الكيماوي كيعطي نتيجه. الناس اللي كياكلوا مواد صناعيه واللي كياكلوا برا واللي الحاله النفسيه ديالهم مضطربه، اللي كيلاحظوا على ان الشيميوثيرابي هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي كاين، ما عندهم ما يديروا، الاطباء ما عندهم ما يديروا، الشيميوثيرابي راه كاينه صافي، ما عندهم ما يدير. بعض المرات المناعه كتهبط، كتنخفض، كيدير الحصه الاولى والثانيه المناعه كتنخفض، الطبيب ما يقدرش يزيد. فالمريض هو اللي خصو يساعد الطبيب يزيد في العلاج. الا بقات المناعه مرتفعه، غادي الجسم يتحمل واحد الحصص مزيانه حتى تذوب هذيك مثلا هذاك الورم السرطاني ولا شيء. فهنا جميع الاشخاص اللي عندهم اي مرض اللي كيتابعوا علاجات ثقيله، الشيميوثيرابي علاج ثقيل ماشي سهل فعلا، فخص هاد الناس هادو يلتزموا بواحد النظام طبيعي، ونظام يكون نباتي اكثر ما يكون حيواني. لماذا؟ لان الحيوان مع الاسف الشديد كاين فيه عامل الكوليسترول.
ملي كيكون الكوليسترول الدسم المشبع ما كيخليش العلاج يمشي. أكيد. حتى الاطفال ملي ياخذوا مثلا لونتيبيوتيك، هذا المضاد ديال الحلاقم ولا ديال شي، خص الام طيب للدري في الدار وطيب له اشياء جيده. طاجين ديال السمك، ولا مثلا يعني البيض البلدي، ولا خضر جيده، فواكه جيده، طيب ليه في الولد في الدار، وتعطيه مثلا شراب ديال الزعتر، وتزيد له اشياء اخرى باش العلاج يمشي 100%. هنا هما النساء كيشوفوا على ان الاطفال ديالهم اللي كيمرضوا كياخذ الدواء، كيمشيو للحلاقم واحد اسبوع ولا شنو، كيعاودوا يرجعوا. علاش؟ لان المناعه ديال الطفل منخفضه، خاص المناعه تكون مرتفعه باش هذاك العلاج يمشي في الاتجاه الصحيح. وهاد المنتوجات ديال الخريف كلها منتوجات سبحان الله تغسل الجسم. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق أشياء الخريف قليلة، احنا نسموه الخريف. الخريف يعني لا شيء، يعني عندها واحد يعني لا شيء، ما فيه حاجة، كل شيء أشجار تخرف. وفيه سبحان الله هو اللي كتدخل فيه هذه الأشياء، في بطاطا الحلوة، بطاطا القصبية، فيه البصل، فيه القرعة الحمراء، وفيه الصفرجل، وفيه الرمان. فعلا. يعني من أقوى المكونات، هي قليلة ولكن قوية. والناس كيبغيو يبدلوا، علاش غيبدلوا؟ كل هذاك الشيء اللي كاين، ياكل بطاطا الحلوه كل نهار، شنو فيها؟ ياكل السفرجل كل نهار حتى يخرج السفرجل، راه غادي تدخل خضره اخرى، لان الله سبحانه وتعالى خلقها في الفتره ديالها، في الوقت ديالها، خرجها في المنطقه ديالها باش الانسان اللي كيعيش في هذا المحيط يستافد منها يعني اكثر. دكتور، ذكرت السيده فاطمه من البيضاء، لان ما رجعناش للسؤال ديالها، تحدثت عن بذور السفرجل. نعم. يعني ما فائدتها؟ لأن الناس كترميها أكيد. نعم كرمها مع الأسف الشديد. هو الله سبحانه وتعالى يقول: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ليس هناك أي شيء مخلوق عبث، فالله سبحانه وتعالى دقق الأشياء وكل شيء عنده بمقدار. البذور ديال التفاح، البذور ديال التفاح والسفرجل والإيجاص هي بذور نافعة، اللي كنتحرجوا منه احنا في علم التغذية أن فيها المشكل ديال السيانور، مكون ديال السيانات. وهذا السيانور على شكل اثر، هو ليس مضر، هو كاين حتى في اللوز الحار، غير ما ياخذوش واحد الكميه كبيره، لان فيها لاميغدالين، فيها الفيتامين ب 17. وهذا المكون الاميغدالين حتى هو داخل في المكونات اللي كيساعدوا على تذويب، اللي كيذوب هذوك الورم السرطانيه، التورمات السرطانيه. الاميغدالين معروفه، هذه الفيتامين ب 17 اللي موجوده غير في البذور ديال الفواكه، لا توجد الا في بذور الفواكه، بما في ذلك بذور ديال المشماش، حتى اللوزه ديال المشماش. هاد البذور تكال الى جمعوها النساء يقدروا يجمعوا هاد البذور هذو يطحنوها وياكلوها، ولكن ما يتعداوش ملعقه صغيره في اليوم من هاد البذور هذه، ما ياكلوش منها. علاش؟ لان فيها المشكل ديال السيانور. وعلاش وليس خطير، وليس خطير. انا لا يعني ما عليا، انا انصح بتناول هذه الاشياء هذه، الزريعه ديال التفاح، البذور ديال التفاح والبذور ديال الايجاص والبذور ديال السفرجل والبذور ديال الفواكه. نعم تؤكل. هي مزعجه دكتور؟ ليست مزعجه، مرة. هي مرة. واش مثلا يمضغوها ولا مثلا لا الا طحنوا مثلا، بحال الناس كيطحنوا التفاح، ملي كنقول لهم يطحنوا التفاح ما يحيدوش الزريعه، ما كيحيدوا هذيك، لا ما خصهمش يزولوها، يطحنوا كل شيء وعاد يصفيو، يطحنوا كل شيء ويصفيو، باش لا بقات شي حاجه ما طحنتش يحيدوها بهذيك المصفات، يعني بهذا يديروا باسوار ولا حاجه هكا، يصفيو باش يحيدوا هذيك الاشياء الكبيره. والهنديه ملي كتطحن تعطي فائده اكثر. لماذا؟ لان هذيك البذور ديالها كتطحن وكتعطي الزيوت الداخليه ديالها، اللي هي اللي كتصلح الامعاء، الخلايا ديال الامعاء. فالناس هذه السنه هذه لاحظوا على ان العصير ديال الهنديه كان هائل، وان انا جربته شخصيا صام رمضان، وان كان شيء هائل. فنتمناو من الناس يصدقونا انا ما غادي يزيدوا لي ولا ينقصوا لي، ولكن بغيتهم يصدقوني غير باش يستافدوا هما. لا انا جربته شخصيا، لان قلتي لي نمزجوا مع البرتقال. نحن نتكلم عن علم، نحن لا نقول سمعنا ولا قرأنا ولا نحن نتكلم عن علم، وهذا العلم علمنا علم البحث الميداني. نحن نبحث في الميدان، ونحن يعني نحلل المواد الغذائية، ونعمل تحاليل ميكروبيولوجية وجرثومية وبيوكيمائية وكيماوية على الأغذية، وكل الأغذية الحمد لله أن يعني التحليل ديالها داز على يدينا، يعني لا في المختبرات الأجنبية ولا حتى هنا في المغرب. كاين الأشياء اللي حللناها هنا في المغرب، بحال الماء ديال الزيتون تحلل في المغرب، والحمد لله أننا نتكلم بعلم. ولذلك غص يعني في الحديث مع ديك السيدة اللي سألت من الدار البيضاء، اللي قالت بأن كيقولوا كاتبين على واحد المربى ولا كيقولوا لا شي حاجة، هذه أشياء لا هي أشياء تجارية. هذاك الصانع كيكتب أشياء باش يبيع المنتوج ديالو فقط، ولكن الناس ما يخلطوش علم التغذية مع الإشارات ومع ما يقال في وأنتم هنا طبعا دكتور تصحيح المفاهيم. علم التغذية يتناول الغذاء
المحيط اللي نبت فيه اللي تكون فيه هذاك الغذاء، طرق الانتاج، تقنيه الانتاج. هذا هو علم التغذيه، ماشي علم التغذيه والكوليسترول نمشي نقرا على الكوليسترول ونقول عندي علم التغذيه. تقنيات الانتاج، وكذلك طبيعه الانتاج، التحليل الكيماوي للاغذيه والتحليل الجرثومي للاغذيه والتحليل الاشعاعي للتغذيه، ثم كذلك يعني تجانس التغذيه، ثم موسميه التغذيه. يعني هذه الشيء اين نبت، والماء اللي تسقى به، والبيئه والمحيط اللي نبت فيه، والتربه، ثم الوقت اللي نبت فيه. لان الخيار اللي كيجنيوه في شهر، الخيار اللي كيجينا في شهر اكتوبر ماشي هو الخيار اللي كيجينا في شهر 4 و5. لان ليس يعني الخيار الله سبحانه وتعالى خلقه يخرج في فصل الربيع، ولذلك ملي كنتناولوا فصل الربيع نستفيد منه 100%. اليابانيين قاموا بتحليل كيماوي ديال هذه الخضروات على مدار السنه، ولقاو بان هناك فرق شاسع بين الوقت اللي هذيك الخضره كيكون الوقت ديالها، وما بين الخضار اللي خرجت على الوقت ديالها. فرق شاسع. وحتى في الحليب البريطانيين اجروا بحث على الحليب، ولقاو بان الكاروتينويدات واليود واشياء مكونات اللي كتكون في الحليب هي تختلف. الحليب ديال الربيع ماشي هو الحليب الصيف، يعني تختلف تماما. يعني ولا الزبده ولا أشياء هكذا كثيرة جدا. ولذلك أن الله سبحانه وتعالى يتكلم عن الضبط في الوقت والضبط في المكان، يعني الضبط في الزمان والمكان، وأن هذا الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق هذا الشيء، فخلقه في وقت مدقق معين. إلا بغوا الناس يستفدوا منه خصهم ياخذوه في ذاك الوقت اللي كيخرج فيه. يعني لا أحد تكلم عن فصلية ولا موسمية المواد الغذائية قبل مني، لا أحد. أنا أول واحد تكلمت على فصلية المواد الغذائية. الآن كل شيء بدأ يتكلم عن الموسمية. الحمد لله، نحن لا نريد إلا وجه الله جزاء. يعني الآن كل شيء الحمد لله الناس ولاو يتكلموا على الفصلية. وهذه الموسمية تكلمت عليها أنا في 1992 وليس الآن. ومع ذلك الناس هذه يعني كيف ما كان الحال، فكما قلت أن الغرب خلع العالم بالاعلام القوي ديالو، ولا ملي كيقول شي حاجه كنصدقوه 100%. وليس كل الاعلام الغربي صحيح، ليس كل الاعلام الغربي صحيح. اقولها مرتين. يعني لماذا؟ لانه ما عندهم واحد الاستراتيجيه في الانتاج واستراتيجيه ديال المنتوجات خصهم يدخلوها في العالم، فكيقووها اعلاميا وكينشروا علوم بحثها وكيديروا سيمينار يعني مقويين علينا في هذه المسائل هذيك الشيء باش يجعلوا بحال مثلا الاسباناخ. الاسباناخ خلاونا ناكلوا الاسباناخ يعني غير بطريقه الكرتونات السينمائيه. يعني في السينما كانوا كيديروا واحد الكرتون ديال بوبي كيشرب هذاك اللي كياكل هذا. نعم. فهذا هو المشكل اللي خلاو غير بطريقه بسيطه خلاونا يغيروا لنا الاستهلاك ديالنا. نفكروا بان الاسباناخ فيه واحد القوه. نعم. ولكن ملي كتقول النساء دابا كيمشيو يشريو الاسباناخ عاد بالهم راه ما عرفتش شنو شراو فعلا. وملي كتقول بان البطاطا الحلوه هي 5 أضعاف احسن من الاسباناخ، ماشي البطاطا الحلوه، الاوراق ديال البطاطا الحلوه، الورق ديال البطاطا الحلوه 5 أضعاف احسن من الاسبانخ. فمن يصدق هذا؟ او مثلا السفرجل اللي كنتحدثوا عليه. حنا كنا كنقولوا عليه لا كرامه لنبي في وطنه. فالناس خاصهم يعرفوا يخدموا بهذه المعلومات، لان الحمد لله عندنا علماء يعني ابناء الوطن اللي كيعرفوا المناخ ديال المغرب ويعرفوا الانتاج المغرب ويعرفوا المسائل ديال المغرب. فطبعا العلماء ديال كندا كينصحوا الانسان الكندي، العلماء ديال المانيا كينصحوا الانسان الالماني. يعني ما يمكنش انا نمشي لالمانيا ونصح الالمان باش ياكلوا، ما يمكنش. ما عارفش انا العادات والغذائيات ديالهم، ما عارفش كيفاش حنا كنتبعوا. فما يمكنش كذلك باحث من هذه الدول يجي للمغرب يوري الناس ما ياكلوا. وانا كنلاحظوا على ان واحد الوقت كان كليه الطب كانت تستضيف اساتذه من هذه الدول، يعني بزعم على ان هذه الدول متقدمه، وراه جايبين واحد الاستاذ كبير عظيم. نعم هو استاذ كبير عظيم، ولكن في بلده ملي كيجي كيقرر يعني هنا الاطباء ديالنا كيبدا يتكلم على النقانيق وعلى الاجبان، وكيبدا يتكلم على الاشياء اللي عندهم هما لي بلا كويزيني ولي كوردو سيليري اللي عندهم هما لهيه. فالطبيب هنا كيبدا يقرا لي كوردو سيليري، ما عرفش اش غيدير بها، ما عنده ما يدير بها. فهنا اللي خص العلم يكون علم ديالنا ديال المالي اللي حنا ان شاء الله في هذا الوقت ان شاء الله يكون خير، ان شاء الله يكون خير. اذا دكتور ناخذ اخر مكالمه في هذا اللقاء. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. الاسم الكريم؟ هذه زها من كناس. تشكركم على البرنامج. نعم، بارك الله فيك. جميع الطاقم المساهم في هذا البرنامج. لكن كنت نسول على قضيه السفاجل بالنسبه للناس اللي مرضى بالامعاء، واش هو سهل الهضم؟ هذه من جهه، ومن جهه الثانيه تنعرفوا انه مكون زايد من المواد صحيه. يعني واش باش نغسلوه او تنطيبوه واش تيفقد ديك المواد ولا تبقى على نفس المواد؟ نعم.
نعم جزاك الله خيرا. شكرا جزاك الله خيرا. لا السفرجل معسل لا ينفع. إذا ستعود لما قلته في بداية البرنامج. السفرجل المعسل لا يعطي النتيجة مثل السفرجل الطبيعي الطازج اللي كيطحن مع الماء. فحتى المذاق ديال الناس تبدل، ما تلاوش الناس يقدروا على الخبز الحامض، ما تلاوش الناس يقدروا على الحموضه ديال السفرجل، ما تلاوش الناس يقدروا على الخضره بحال لفت البيض بحال لفت الصفر بحال لفت المحفوره، ما تلاوش الناس يقدروا على هذه المنتوجات هذه، ولكن كيقدروا على بطاطس مشويه فريت، وكيقدروا على اشياء هكا، على البيتزا وعلى اشياء هكا. علاش؟ لان المذاق ديال الناس تبدل تغير. فهذا ما شاء الله الانسان كان من قبل كان كيقبل هذا المذاق القوي في الطبيعه، وكل الاشياء اللي عندها مذاق قوي اللي ما كيقبلوش الناس هي كلها اشياء صحيه واشياء نافعه، منها السفرجل. من الناس ما يقدروش على المذاق ديال السفرجل، ما يقدروش على المذاق ديال البطاطا القصبيه. يعني ها المشكل. البطاطا القصبيه ممكن يطحنوها الناس مع الماء وتشرب خضره، غادي نتكلموا عليها ان شاء الله هي في هذا الحلقه، ولكن شكون اللي غادي يقدر ياكل هذه الاشياء هذه؟ فهذه السيده هذه من الاحسن السفرجل كما قلتي ما يخضروا به كخضره عاديه، اما يطيبوه في الماء ويطحنوه كشوربه، يتطحن في الماء ديالو كشوربه غادي يضيعوا الانزيمات ماشي مشكل، والا يتطحن مع الماء طازج هكذا خضر طازج ويتشرب. من الاحسن الناس اللي عندهم اعراض واللي باغيين ياخذوا النفع ديال السفرجل، اللي عندهم مشكل في المعده واللي عندهم مشكل في القرجوطه ديالو، يعني في الحلقوم ولا في الاسوفاج، في هذه يعني في ياخذوا على الريق كما جا في الحديث ديال الرسول عليه الصلاه والسلام، ولا عنده ارنيه طال، ولا اللي عندهم مثلا ديك المعده مفدوعه ديالهم عندهم يعني تقيؤات ولا اشياء. من الاحسن كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اما ياكل سفرجله في الصباح، اما يطحن سفرجله مع الماء يشربها، ولا جوج يطحن سفرجله جوج. المغرب الحمد لله عندنا سفرجل والوقت ديالو، وعندنا ما شاء الله عندنا انواع ديال السفرجل جيده احسن من الانواع اللي كاينه في فلسطين واللي كاينه في الاردن وفي سوريا. يعني الانواع ديال السفرجل المغرب ما شاء الله ما كاينش نوع واحد. لا تقريبا عندنا 3 انواع، ولكن هي يعني نفس الفصيله، يعني السفرجل. والشجره ديال السفرجل ما كتطلب والو، ممكن الناس يغرسوها في يعني في اللي عنده حدا الدار ديالو ولا حاجه، ممكن الناس كلهم يغرسوا السفرجل. والمناطق اللي كينبت فيها السفرجل كلها، كل شيء المناطق المغرب ينبت فيها السفرجل ما عندناش مشكل. ولكن ما شاء الله هو المشكل اللي تلقاو في بعض الاحيان دكتور كاين هذاك الدود لداخل. بالعكس هو ملي كيكون الدود عاد جيد، نعم، لا في التفاح ولا في السفرجل ولا في اي شيء، حتى في المشماش ملي كيكون الدود يعني على ان هذيك الماده حيويه، ان ما فيهاش مبيدات اللي قضاو على هذيك الدوده هذيك. ولا حتى الفلاحه حتى المنتجين ما يخافوش على السفرجل لانه ما كيتصابش بحال الاشجار الاخرى. يعني السيترون كنعرفوا احنا هذا الحامض السيترون والسفرجل الشجره ديالو قويه جدا، تقاوم، ما محتاجاش الادويه اكثر منها الرمان والهنديه. كاين بعض الفلاحه بداو تيعالجوا الرمان، لان الرمان الا بدا تيتعالج غادي تصاب بامراض. بعض المناطق بعض النواحي بحال فني ملال واش بداو شويه كيقلبوا على علاجات للرمان. هو الفلاح ديما كيقلب على العلاجات، ما عرفش علاش كيقلبوا على العلاجات ديال الاشجار، ما عرفش علاش هاد الفلاحه كيقلبوا على العلاجات، لا اله الا الله. فهذه الاشجار الا خلاوها قاومت بنفسها هذه الامراض الجرثوميه اللي منها بعض الفطريات ولا بعض الاشياء، كتعطي مردوديه واحد العام ربما تعطي مردوديه ناقصه، ولكن العام الثاني غادا تكتسب حتى هي مناعه. حتى النبات خلق الله سبحانه وتعالى عنده مناعه وغادي يعطي منتوج اكبر. بحال ملي كان الجراد ملي كان كيجي للمغرب، ماشي غير المغرب كاع دول العالم كيجي لها الجراد. هذاك الجراد كان عنده واحد الدور ايكولوجي، واحد الدور بيئي هائل. مع الاسف الشديد اننا درنا واحد الحرب العالميه الثالثه على هذا الجراد، وهو من الاصل ديالو عليا. لان ما يقدرش الفلاح يسمح في المنتوج ديالو لمده سنه. هذاك الجراد شنو كان كيعمل من قبل ملي ما كانوش المبيدات ديالو، والمبيدات ديالو دابا راه باقا في التربه، لان المبيدات ديال الجراد كتبقى 50 عام في التربه وما تمشيش لانها ماشي سهله. فهاد المبيدات ديال الجراد ما كانش معروفه من قبل. كان الجراد كيجي يمر على الاخضر واليابس، كان كيلقح الشجر في هذا البروبيوتيك ديال يعني الجراد عنده واحد الدور. نعم، كان كيلقح الشجره بيولوجيا، كيعطيها واحد المناعه يعني ضد الامراض الاخرى. كان كيلقح الشجر ملي كياكل ديك الورق وداك الثمار، كيلقح الشجره كتعاود تخرج فروع جديده واشياء جديده قويه. كان كيلقح الشجر، وكان كيسمد الارض، كيدير سماد في الارض. البراز ديالو ملي كيكون غادي كيطلقوا في الارض، وهذاك البراز ديالو في الارض هو اللي كان كيزيد في خصوبه التربه. المنتوج المردوديه بعد الجراد كانوا الفلاحه ديما كيلقاوها بانها مضروبه في 3. المردوديه ديال العام اللي بعد الجراد كانوا الفلاحه كيصيفوا دائما، كانت معروفه هذه في المغرب. ولا يعني فهو عنده دور ايكولوجي، عنده دور بيئي هائل. ولكن مع الاسف الشديد احنا دابا الكيمياء، نحن في عصر الكيمياء غلبت علينا،
فالان بدينا كنضربوا هذاك الجراد بالمبيدات الكيماويه، كنقضيو على الجراد كيبقى لنا واحد المنتوج ناعم، ولكن كنلوثوا البيئه بالمبيدات، وكان يعني كنولي بالضرر اكثر من النفع ديال هذه الاشياء هذه. وعليا حتى هي داخله في الاستراتيجيه، لان كتدخل حتى يعني هذه كتدخل حتى الامم المتحده باش يعني تحمي بعض الدول من هذا الجراد اللي هي دول ساحل، يعني والجراد كيجي من تحت المغرب، كيجي من تحت الجراد هذا. فهذه الاشياء اللي خصنا نعرفوها، ان الطبيعه فيها كل شيء جيد، غير نتعاملوا مع الطبيعه. لان لا واحد الماده مثلا الصفرجل غادي نجيبوه جيد، الشجره ديالو غنسقيوه بالماء، غادي يعطينا ثمار جيده، غنجيبوا ذاك الصفرجل ذهب فاكهه ذهبيه، غادي نجيبوها للدار وغنبداو نزيدوا على السكر ولا نعسلوها ولا نديروا عليها. يعني هنا فين خاص النساء جزاهم الله خير خاصهم يفهموا هذه القضيه هذه، ان لا جبتي واحد الخضره ثمينه ولا واحد الغذاء ثمين، على الاقل تخليه قريب للخلق ديال الله، قريب للطبيعه شي شويه. هذا الشيء اللي كاين. وشوف الانسان البدائي علاش كان صحيح وكان يعني قوي جدا، وكان عنده كان كياكل الطازج، وكان تياكل الطبيعه وما كان تيغير فيها حتى شي حاجه اللي خرجت من الارض كياكلها. هذا علاش كان دابا الانسان غير هذا حتى السلوك ديال النبات تغير، والسلوك ديال الحيوان تغير. طبعا ملي النبات ولا خرج من الموسم ديالو، الحيوانات خرجت من الموسم ديالها، التغذيه ما بقاش الانسان يعرف وقتاش ياكل اللحم، وقتاش ياكل السمك، وقتاش ياكل الذره، وقتاش ياكل الشعير، اللي ولا كيخرج السوق اللي يلقاها كيجيبها، ولات عنده واحد نمطيات العيش هي مستقيمه، يعني بحال داكشي اللي كياكل في اكتوبر، بحال داكشي اللي كياكل في شهر 6، بحال داكشي اللي كياكل في 12. هنا لا التغذيه كتغير مع المنازل. العرب كانوا كيتغداو على المنازل، كل 7 ايام كيغيروا الاكل ديالهم. المنزله فيها 7 ايام حتى 12 يوم، والعرب كانوا هم ساده العالم في هذا الشيء ديال المنازل، وهذا الشيء ديال الفلك، وهذا الشيء ديال التوقيت. والفلك كان تيدخل حتى في علم التغذيه، اللي كيدخل واحد المنزله كيقول لك هذه المنزله مثلا ما كيتكلش فيها هذه الحاجه هذه. وهذه الآن دابا مع البرمجة ديال الجسم اللي خلقه الله سبحانه وتعالى، ليس هناك دولة راقية في هذا العلم وما تقدرش عليه إلا علماء العرب. غير خصنا نعاودوا نرجعوا ندونوا هذا الشيء، وخصو يعاود يدرس في الجامعات. دكتور، بقات لنا 5 ديال الدقائق لختام البرنامج، فكنتمنى انك يعني تعطينا واحد التلخيص اللي ما قلناه عن السفرجل باش الناس يستافدوا اكثر وياكلوه في وقته. واش ممكن اننا مثلا نخزنوه في المجمد وناكلوه مثلا في الشهور المقبله؟ اكيد ممكن، علاش لا ممكن. يتقطع ويتهيئ ويدار مثلا في واحد، يلفوه في واحد الورق، يديروا الورق عادي، يديروا البلاستيك، ما يعملوش في البلاستيك مباشره. مشكله كبيره هذاك البلاستيك. اما في ثوب، لا يلفوه في ثوب زيف، يلفوه في ثوب عادي، يعملوه في ديك البواطه ولا يعملوه في كيس بلاستيكي، باش ما يكونش الكونتاكت، باش ما يكونش متصل مباشره مع البلاستيك. هذا يعني سفرجل من الناحيه حاليا يعني قلنا كل شيء، ولكن ما قلناش واحد الحاجه مهمه، لان عندنا شريحه ديال المجتمع فيها ناس كثار، يعني كاين الكبير، كاين الصغير، كاين اللي رياضي، كاين اللي ما. الرياضيين كنعرفوا بان النصيحه الطبيه العالميه هي الموز. هي الموز. هو عكس ان الرياضيين خص لا الناس ديال التنس ولا ديال الفوتبول ولا ديال كره القدم، او مثلا الرياضات الاخرى كالكاراتيه وكالجودو. ان شريب العصير ديال السفرجل بعد الرياضه، ممارسه الرياضه، هو كيرجع للجسم الاملاح المعدنيه اسرع من الموز. عجيب. لماذا؟ لأن الموز فيه بوتاسيوم، سفرجل فيه بوتاسيوم، مزيان القلب، والسفرجل فايت الموز بالأملاح الأخرى. إذا كيكون واحد فيتامين بي مع فيتامين سي مع البيكتات، وفيه 4% بروتين. يعني وعلاش دكتور قاطعك نخلطوا السفرجل مع الموز؟ لا ما يمكنش. سفرجل مع ماء معدني ويعطيوه للرياضي ابدا. لا باش ما نبقاوش يعني هما الناس عليا هذاك البنان عنده واحد اللون اصفر وكيجلب الناس، وعنده ديك الرطب وكياكل هذا فقط. علاش؟ لان طبعا الاكل ديال الموز ماشي هو الاكل ديال السفرجل. ما يقدر ماشي بحال الموز ساهل ورطب مزيان دغيا ياكل، والمذاق ديالو جيد وعنده واحد النكهه في. اما سفرجل ما يقدرش، ولو كان هاد يعني الرياضيين فرق الكره ولا مثلا دوك الرياضات الفرديه بحال كما قلتي الكاراتيه ولا حاجه لي دار مارسي، ولا بحال مثلا الناس اللي كيديروا تنس ولا اي رياضه، ولا حتى الفروسيه ولا حتى الدراجه، بحال هذوك الناس اللي كيديروا الدراجه، لان الدراجه هي الرياضه اللي كتكون طويله. الدراجه ملي كيكونوا مثلا شي مسابقه كيكونوا 4 سوايع و6 سوايع، كتكون طويله ماشي بحال يعني هي اطول الرياضيات
هي الدراجه. يعني حتى الفروسيه ما طويلاش، الفروسيه عندها 15 دقيقه، بعض المرات كتمشي حتى ل 20 دقيقه، ولكن الدراجه راه كيمشي مولاها حتى ل 4 سوايع و6 سوايع. يعني عنده واحد من بعد ما يريح ويرتاح يشرب عصير صفرجل جميع الرياضات. نعم. لماذا؟ لان فيها شويه الازوت، بروتينات، وفيها بوتاسيوم مرتفع مع الاملاح المعدنيه، خصوصا مونغانيز مغنيسيوم اللي كيعطي طونوس ديال الميسكل ديال العضلات. ثم فيها فيتامين سي، ونعرفوا بان فيتامين سي بالنسبه للرياضيين هي جيده، علاش لان فيتامين سي كيعطي طونوس. هذا الملخص اللي غنقولوا هو ان كل الاملاح المعدنيه كاينين في الصفرجل. فيه مكونات بحال البيكتات، مكون البيكتات كيتجمع مع الحمضيات العضويه اللي كيجمع هذاك الميسكل، هذيك النسيج ديال الجهاز الهضمي من الفم حتى المستقيم. ثم انه كيغسل هذا الجهاز الهضمي وكيضمد الجهاز الهضمي، خصوصا النزيف، كيقي من النزيف الدموي الداخلي اللي كيكون في الجسم. ثم الناس اللي عندهم مثلا مشكل من الكونستيباسيون، يعني من امساك حتى الحريق في المعده، ولا اللي كيرجع الماكله، خصوصا الناس اللي كيرجعوا الماكله اقولها مرتين، اللي كنسموها بالفرنسيه يعني عندهم ارنياطال، هادو يتناولوا العصير ديال الصفرجل بكثره، يحاولوا يستافدوا منه ان شاء الله. وحتى الناس اللي باغيين يعملوا كلينس، اللي باغيين يغسلوا الجسم ديالهم، بحال اللي عنده مراره عامره ولا اللي عنده اشياء هكذا، فهو كيدخل في الديتوكس، كيدخل في الكلينس. اللي بغى يغسل الجسم ديالو ياخذ تناول عصير الصفرجل مع الماء باش يكون طازج، لان ملي كنطحنوا مع الماء كيكون طازج، كنستافدوا من الانزيمات. واللي عنده حموضه شويه ناقصه في المعده يتناول هذا الصفرجل اثناء الاكل، مع الاكل، ماشي يعني مع الاكل، باش يسهل الهضم ديالو، باش يزيد، لان هو فيه مكونات غذائيه وفي كيلعب الدور ديال مغذي ومسهل للهضم في نفس الوقت. يعني عنده هذه المزيه. اذا غادي ننصحوا حتى مخرجه البرنامج ايمان مزاحم، اللي هي طبعا دكتور الا ما كانوش كيعرفوها المستمعين، بطله في الكاراتيه. فازت السنه الماضيه بواحد الميداليه فضيه، يعني لعبات مع واحد الابطال دوليين، وكانت هي طبعا من الفائزات. غنصحوك تاخذي عصير الصفرجل. حتى الرياضيين المغاربه ملي يمشيو يسافروا لشي دوله في شي تظاهره دوليه، خاصهم يوريو القوه ديالهم في كل شيء، يبقاو ياخذوا عندهم منتوجات مغربيه يديوها معاهم في الطائره، يديوها معاهم. نعم وباش يقولوا اللي ما عندنا في المغرب الصفرجل وعندنا طرقنا في العيش. ما يبقاوش مخلوعين من هذا العالم، لان راه خاصهم يوريو القوه ديال المغرب في جميع الاشياء، حتى في التغذيه ديالنا، حتى في اللباس اللي كيمشيو لابسين، خاصهم يلبسوا لباس مغربي عريق طبعا باش يبان كيمثلوا الصوره ديال دوله المغرب وبلادنا. اذا